بالنسبه للاعب مصطفى، هي ركله جزاء او لا؟ لا ضربه جزاء. هسه احنا ماكو بعد، هي جزاء واضحه، وحكم نرويجي ما ادري سويدي والاستدعاء الفار مبينه يعني 100% ضربه جزاء. يعني المباراه كانت نظيفه، حتى يعني كانت واحد اصفر. المباراه كانت نظيفه 100%. بالنسبه لمصطفى، مصطفى عليه حمله تنمر بالفيسبوك. هسه لحد الان تشاهد البث المباشر كلها تدخل وتكتب شارع سعدون مصطفى سبب الخساره. مصطفى مو طبيعي هذا الكلام. العقل جمعي، وواحد يكتب والف واحد يرد وراه. هذا المفروض يعني اكو ناس وجهات من الدوله تحاسب الناس اللي طلعوا هاي الكلمات، المحلبي وغيره واللي يكتبون على اللاعبين ذولي لاعبين المنتخب. هو ما قال لك تعال اسحب من مصطفى صحيح، ولا وبعدين كل لاعبين يخطئون. هذا اروخو لاعب برشلونه احسن لاعب يلعب بدولته، صار بحاله نفسيه وما جاي يلعب، رايح مدري وين يريد يعبر من هاي الازمه. زين وخسر برشلونه مباراه كبيره بالاوروبا. صحيح. هسه احنا مصطفى انا مو اذا افضل من مصطفى يعني اجيب البديل. كابتن مباراه ريال مدريد الاخيره امام السيتي، بما انه انت مصطفى ريالي، المدافع نسيته كان بايرن ميونخ رودريجو اعطى ضربه جزاء بتصرف وبتهور امام هالاند. كان بتشيلسي كان بتشيلسي، بس هو بدايته كانت من بايرن ميونخ في وقتها. تصرف ايضا فردي امام هالاند، وركله جزاء بعد العوده الى الفار مباشره، وخسروا الريال بهدفين مقابل هدف واحد. نستفيد من هاي. هسه هم المحليين يعني طبيعي جدا. لا اللاعبين هم كانوا يراهنون انه راح يفشلون لان من الدوري المحلي. اليوم اللاعبين اثبتوا انه هم ابطال، ما يقدر اي واحد فنيا يتكلم على انه اللاعبين ما قدموا. رجعوا اليوم وين عليهم؟ رجعوا على مصطفى. انتم ما عندكم غير مصطفى وتمدحون هذا اللاعب وتذمون هذا اللاعب حتى تجيبون اللاعب اللي تريدوه. يعني ما كان في اديتوا المدربين واديتوا الانديه واديتوا على مود انتم تستفيدون ايش كم درهم. على هاي كل هاي انتم هسه هذا الموضوع يعني خلي تنتهي هاي نغادرها، والا تركوا عالم. يعني قبل فتره انا قرأت انه الصبر يقول راح ارفعهم.